حمص جاهزين؟ حمص أبو أمين. صمتا يا لساني وسكوتا يا شفتاي، إنه الشرق وجوليات الشمس. أيتها الشمس البهية أشرقي واقتلي القمر الحسود. يا الله، هذه هي الغادة التي أحببتها بعد أن وقعت عيني عليها. يا الله، إني لأراها قد أسندت خدها إلى راحة يدها، فيا ليتني كنت قفازا في تلك اليد حتى ألمس خدها. C'est un projet un peu fou. Jouer du Shakespeare avec un Roméo syrien, réfugié en Jordanie, et une Juliette prisonnière de Homs, en Syrie. Seuls Internet et Skype permettent à cet amour de théâtre d'exister par écran interposé. Salam alaikum. Sabah al-khair. Cette pièce de théâtre est portée par un homme, Nawar Boulboul, un metteur en scène de Homs qui a trouvé refuge en Jordanie. Au rez-de-chaussée de ce centre de soins pour blessés syriens, on répare les corps cassés par la guerre. Abshir, abshir. Salam alaikum. Et au 4e étage, quelques enfants répètent Roméo et Juliette. Sabah al-khair ya shabab. بدي اياك تاخذ المساحه كلياتها وهن لاحقينك مثل الطلقه عم تهرب وهن لاحقينك. اوكي لقد كنت جيت لهون لحقوك لقد كنت عرض لك هلا عرفت انت عم تهرب لقد كنت قاموا حاوطوك وحبسوك. اوكي وين كنت؟ صمت. لقد كنت في مهمة خطيرة. اوكي نعيدها. روميو وجولييت هو صرخة ملشناها من عمان ومن حمص ليكون صداها بالكرة الأرضية كاملة، لتنتشر. عسى ولعل أنه تنتشر هي الرسالة، هي الصرخة بالكرة الأرضية، من هون لهون الضار حلوا عني. اوكي وهن عم يحصروك، آخر شيء بيحبسوك. اوكي يلا. عم تحكي عن الحب، والحب هو أهم من الوطن برأيي أنا، لأنه بلا حب ما في وطن. En Syrie, Nawar Boulboul était une vedette de la télévision et du cinéma. En 2011, il manifestait aux côtés des révolutionnaires dans les rues de Homs contre le régime de Bachar el-Assad. Son engagement lui a coûté cher. Interdit de travail et menacé par les autorités, il a dû fuir son pays pour trouver refuge en Jordanie. أنا ممثل من ال 98. وعملت مسرحيات كتير وعملت مهرجانات كتير هيك ليوم الثورة. يوم بلشت الثورة 15 آذار 2011 كنت أعتقد إنه أنا فهمت المسرح وبلعته وكبيته. أنا فهمان، أنا بعرف شو هذا المسرح. ولكن مع بداية الثورة، مع بداية الوحشية اللي قوبلت فيها هي الثورة، وبلشت اشتغل، بلشت افكر انه شو ممكن اسوي بالمسرح، شو ممكن تساوي بالمسرح انت بظل هذا الدم، وهي بركة الدم برجع بحكي تخفف من هذا الوحش اللي جوات الانسان بالعموم. اعتقد هو عن طريق المسرح هو احد اهم الحلول اللي ممكن نستخدمها مع الاطفال. هاي صح بتفرق، بس هاي ما بتفرق. هاي ما بتطعج. طب هيك قد ما فيك تطعج. فيك توقف انت لو انت فيك تطعج هيك بس. بلا غلاظة والله اطعج. عم توجعك؟ منين؟ يعني هو هيك شد هذا. منين؟ هون. من هون الوجع؟ طيب الغيها ما رح الغيها،
لا لا مو بالعيد. اوكي يلا هي رجل واحد هوب روح. برافو برافو bravo. Nawar a choisi Ibrahim, 12 ans, pour incarner Roméo. Ibrahim est un enfant de la guerre. Elle l'a conduit d'une banlieue de Damas jusqu'à la capitale jordanienne. Et elle lui a appris beaucoup. كتر القصف والجص بلش يفوت واضطرينا نطلع نبعد عن بلدنا شوي عن ضيعتنا بعيدنا عن القصف والدمار اللي كان يضربوا علينا. نحن ما بنعرف مين، نحن نشوف انه النظام اللي كان عم يضرب علينا. كنت عم العب انا واولاد خالتي برا، ما في شيء، كله جو طبيعي. ففجأة صرنا نسمع صوت قصف، نزل علينا صاروخين وانا صحيت بمكان ما بعرف حالي وين. انا كل العالم اللي يجوا لعندي انا ما بعرفهم. فهناك انا خبرت انه امي واخواتي استشهدوا الله يرحمهم، وانا طبعا كنت كثير زعلان وكنت معصب طبعا، لانه نحن ما دخلنا بكل اللي عم يصير، كل اللي عم يصير نحن ما دخلنا فيه، وانا تصابت بلا سبب واهلي استشهدوا بلا سبب، وانا تشردنا بلا سبب، نحن ما دخلنا بكل اللي عم يصير. طبعا هو انا كانت صحتي كنت افكر حالي انه مستحيل ارجع طبيعي مثل ما كنت. بس لا، صرت اكتشف شغلات انه بقدر اسويها وبقدر كمان اطلع عليه، يعني اسوي التطور والاكثر منه. طبعا هو يعني انا مو مثل رومي، بس نتحسن مع مرور الوقت. اخبري جولييت بأن روميو صادقا ونبيل وشريف في مقصده، ولا تكون جولييت إلا ضرة على تاج رأسه. سيدي Ce projet est aussi un défi sécuritaire et technologique. Comment faire communiquer Homs, une ville en guerre, avec Amman, une ville en paix? À Homs, c'est Abou Amin qui pilote clandestinement l'autre partie de la troupe. Avant la guerre, il travaillait dans une imprimerie. Ouar, son quartier, est aujourd'hui le dernier bastion révolutionnaire de la ville, encerclé et bombardé par les forces de Bachar el-Assad. Abou Amin témoigne. يعني هاي الرحلة اليومية بجبت الأولاد، بتوصيل الأولاد من مدارسهم لمكان البروفا. بنلاحظ إنه الشوارع فاضية تماماً. عملياً الوقت هلأ حوالي الساعة 5، العالم ببيوتها. هون القناصين، هلأ نحن بمكان خطر جداً، من الممكن بأي لحظة قناص المشفى الوطني يضرب علينا. دقائق بنوصل على مكان البروفا. رح نضطر هلا نوقف التصوير لحتى ما ينعرف المكان. Voici les apprentis comédiens de Homs. Ils incarnent ce théâtre clandestin dans une ville assiégée. Comme le lieu, leur visage doit rester caché. C'est Shaima, 13 ans, qui joue le personnage de Juliette.
أرجوك إني أخاف عليك يا روميو. عم بيتعمق بين الأعضاء اللي بعمان نحب هذا الشيء لسوريا، إنه أطفال حمص بيقدروا يعملوا شيء عظيم، إنه نحن رغم كل القصف وكل الدمار ورغم كل الحصار ورغم كل الدم ورغم كل القتل بدنا ندرس، بدنا نكفي دراستنا وبدنا نشتغل لحالنا ونتعب، بس مو مشان لإلنا، هذا مش شيء خاص، نحن مو بندرس لإلنا لحالنا، نحن بندرس لسوريا مشان نعمرها، مشان نبنيها من أول وجديد، وهاي رسالة بدي أوجهها. Ce message, Abou Amin demande à Juliette de l'incarner dans son jeu avec conviction. شو طيب؟ له صدى هذا الكلام عندك، فهماني تي يعني؟ فهماني الفكرة؟ فهماني الفكرة كسورية أنت؟ أنا ما بدي حدا يقرر مصيري ويموتني. ليش عم تموتونا؟ ليش عم تموتونا؟ نحن بدنا نعيش مثل البشر، طلعنا مشان نعيش مثل البشر. يلا مرهف. وهذا الشعب بعمره ما تسول، بعمره ما نقصه غذاء، كان ناقصه شوية كرامة، شوية حرية. هو ما له بحاجة إلى غذاء للمعدة، هو بحاجة إلى غذاء للروح، للعقل. من هون اجت الفكرة مع الصديق الغالي نوار إنه نعمل شيء يغذي الروح ويغذي العقل. المجتمع المدني بينبنى بتغذية الروح، بتغذية العقل، بالفن، بالثقافة، بالتعليم. Au fil des mois, réunis autour de cette pièce de théâtre, les enfants de Homs et ceux réfugiés à Amman ont appris à se connaître et à s'apprécier. شيماء بدي أسألك سؤال بس، شو كان شعورك أول ما شفتينا إحنا بعمان وأنتوا بحمص بالحصار؟ شو كان شعورك؟ كان شعور حلو، لأن تعرفنا عن هالشباب ونقدر نتواصل معهم يعني بكل الظروف. عم شموا ريحة الله. Si à Homs, la guerre est partout, visible, à Amman, elle accompagne Ibrahim chaque jour. أنا طفل بالنسبة لحدا، بس يعني أنا بحس حالي بالنسبة لبلدي لا، يعني ما يعني قدام بلدي ما راح أكون طفل. طبعا بس أرجع بلدي ويصير كله تمام، وبس حدا يأذي بلدي أو حدا يفوت عليها طبعا ما راح أكون طفل. يعني ما في فائدة إنه نفكر لقدام، إحنا ما بنعرف شو ما يصير بسوريا هلا، نحن صرنا 4 سنين متعذبين ما نعرفين شو هو الحل ومين بده يدافع عنا ومين بده، يعني حلمنا إنه إذا رجعت سوريا يكون حلم حتى لو رجعت سوريا. يعني هو الأطفال بسوريا كله تغير، يعني بس ترجع الحياة ورح ترجع غير شكل، يعني ما رح تكون مثل الأول، تكون مثل ما كنا عايشين، ورح يكون الأطفال غير بمليون درجة كمان. Alors qu'il leur est impossible de retourner dans leur pays natal, les enfants syriens réfugiés à Amman ont fait du théâtre un acte de résistance. إذا ما قدرنا نقاتل، إذا ما قدرنا نفوت على سوريا نقاتل، فينا بالفن من الخارج، يعني ما نحن بالضرورة إذا ما بنعرف نقاتل ما بالضرورة نفوت ونخاطب حياتنا وشي ما بنعرفه، فالفن هو يعني بغنى عن الحرب وعن كل شيء. إنه ندخل جوا حمص ونصير إنه معاهم ونحاول إنه عن طريقة هي مستحيل نفك الحصار. إنه العيلتين، عيلة رومي وعيلة جولييت، في بيناتهم تارات كتير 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 خلصينا كتير خلاص. طولنا على الجماعة، ضيعنا لهم خلقوا خلاص، فوتوا لجوا وبلاقيكي بالمشهد الجاي. ماشي،
عم بستناك لا تطول. Le blocus de Homs et la guerre en Syrie alimentent toutes les discussions entre Nawar Boulboul et ses amis d'exil. راح الحديث اليوم عن الثورة السورية. الناس الأطفال اللي عم تموت، الأطفال المحاصرة، محاصرين. احنا ما عم نحكي عن 5000 شخص، احنا عم نحكي عن 120 ألف شخص، يعني ناس كتير اليوم محاصرين، عم يموتوا من الجوع من البرد. أقل مستلزمات الحياة ما عم توصلهم، والمنظمات الدولية ساكتة ونايمة، وإنه خلاص محاصرين لنشوف يفوتوا لهم فتات الأكل. نسيوهم. اليوم الحديث كله والبروباغندا تبع داعش للأسف، وبالتالي أصبحت الثورة اليوم للأسف من المنسيات بالنسبة للكرة الأرضية. Jouer Roméo et Juliette entre Homs et Amman est pour le metteur en scène un défi lancé au régime de Damas. بكفي موت، بكفي قتل، اشبعنا موت، اشبعنا قتل، بدنا نعيش بدنا نقتل بشر، ليش عم تقتلونا؟ جولييت جايب لي بضل بعمر يوم وهي عينك الغاليين. احنا لعبنا بالتكست، لعبنا بشكسبير، لعبنا بشكسبير بمعنى روميو وجولييت ما بيموتوا بالأخير. احنا روميو ما بياخذ السم وجولييت ما بتاخذ المنوم. هي القصة ليستوار دو شكسبير. نحن قلبنا الحكاية بالأخير. جولييت بتمسك المنوم وبتكسره، هذا لسه ما شفتوا المشهد، إن شاء الله اليوم نعمله. بتكسر السم، بتقول بكفي موت، بكفي قتل، بكفي دم، شبعنا موت، شبعنا دم، شبعنا قتل، بدنا نعيش مثلنا مثل كل هالبشر، ليش عم تقتلونا؟ Nawar Boulboul a décidé de jouer Roméo et Juliette une seule fois. Après des mois de répétition, le jour de la représentation est enfin arrivé. Mais il reste quelques détails à régler entre Homs et Amman. حمص حبيباتي اسمعوني. أول شغلة، اللي ماله بالمشهد، اللي مال يعني الأب فرانس عم يعمل المشهد تبعه، ما بدي خري مري سري مري، العالم ماشية. اختفوا إذا بتريدوا ببوس إيدكم. بكفي موت. بعتبر إنه المسرح هو مثل الميديكامون، مثل الدواء. كتير مهم إنه نحن يعني الطفل اليوم إذا بدك تعالجه من مرض ما، من الصدمات، صدمات الحرب، صدمات الدم، القتل اللي شافه، أعتقد إنه المسرح هو أحد أهم الحلول اللي ممكن نستخدمها مع الأطفال. La salle est bondée. Les blessés syriens du centre de soins se sont installés au premier rang. Pour Nawar Boulboul, la tension monte. La connexion Internet avec Homs ne fonctionne toujours pas. احنا اسفين كثير على التأخير، بس ظرف العرض كثير حساس. نحن هون بعمان، اللي متأخر بيغادرنا بكل سرور، بكل سرور، بكل سرور. نحن مضطرين لأنه حمص والنت بحمص سيء، فمعلش تحملونا، في عالم بالحصار، تحملونا. اللي ما بيحسن يتحملنا لا تأخذونا مشان الله. شكرا. Finalement, à 16h, Amman peut enfin donner la réplique à Homs. صمتا يا لساني وسكوتا يا شفتاي، إنه الشرق وجولية الشمس،
Pour les jeunes enfants de Homs, la pièce de théâtre doit s'achever avant la tombée de la nuit, avant que les snipers du régime de Damas ne reprennent le contrôle de la ville. Le pari est réussi. Roméo et Juliette a été joué dans la Syrie en guerre. Cet amour de théâtre n'était donc pas impossible. À Homs, Abou Amin ne peut pas s'effacer de l'écran avant d'avoir dit un dernier mot au nom des enfants assiégés. Aujourd'hui, le temps d'une représentation, le théâtre a gagné. Il a été plus fort que les douleurs, plus fort que la guerre en Syrie.